السلام عليكم ورحمة الله. هذا chapitre les filtres اللي هو خاص بال section technique وشوية ال informatique. به هذوما les deux sections الوحيدين اللي يقراو الحكاية هذه. به les filtres هذوما هما application directe لل physique. حاول تتبع وركز معايا. به مرحبا بك مرة أخرى. درس les filtres الحقيقة هو أكثر من chapitre، احنا قسمناه لزوز حاجات، donc généralités sur les filtres و exemples des filtres. به généralités sur les filtres اللي باش نعملوها في الفيديو هذايا فيه les questions، les définitions اللي نستحقوا لهم باش نجموا نجاوبوا على les questions تاع les filtres الكل. معنا شنو هو الفلتر وشنو هما les questions اللي يسالوهم لي وكيفاش نجاوبوا عليهم. به بعد باش ناخذوا les cas réels و تاع les filtres و les exemples des filtres اللي هما بال filtre passe-bas اللي فيه filtre passif وال filtre actif، وبعد ال filtre passe-haut هذا passif زاد، وبعد نكملوا ال filtre passe-bande حتى هذا passif. باهي الدرس هذا باش يكون فيه généralités sur les filtres ومهم على الاخر، برشا تلامذه يحقروه ال chapitre هذايا وهو مفتاح تاع les chapitres الاخرين، وانت مطالب في ال chapitre هذايا باش تعرف شنو هما les questions اللي يسالوهم لك، وانت مطالب زاده باش تجاوب عليهم de façon générale. وبعد ان شاء الله تو ناخذوا les filtres الكل، ال passe-bas وال passe-haut وال passe-bande، ونشوفوا كيفاش نابليكو تيورامات اللي قريناهم في généralités sur les filtres. تبع معايا تو. به هذوما les questions اللي نجموا يجوا في les filtres. اول حاجة الساعة الفلتر شنو معناه؟ الفلتر معناها يعدي حوايج ويبلوكي حوايج اخرين. donc هو هذا donc c'est un filtre de fréquence. ايش معناه؟ معناه il laisse passer les fréquences و il bloque les autres fréquences. واضح؟ باهي يقول لك صور لي ال schéma تاع ال filtre. ال filtre هو c'est un quadripôle. Quadripôle معناها عنده quatre phases. هذا ال question الاولاني. Donc هذا ال schéma لهنا نكتبوا ال circuit تاع الفلتر، ولهنا ال courant اللي داخل I، وعندنا لهنا la tension d'entrée اللي هي U، و la tension تاع sortie اللي هي US اللي هي sortie. به زوز تونسيونات هذوما هما deux tensions sinusoïdales. باهي donc tension sinusoïdale هي Um égale U max fois sinus oméga t plus l'angle نتاع l'entrée في U، و l'USM نفس الحكاية اللي هي US fois sinus oméga t plus l'angle de sortie في S. باهي فهمنا كونه الفلتر لهنا c'est un quadripôle عنده quatre phases، وفما circuit الداخل، وهذايا ال schéma نتاع الفلتروات الكل، وهما يختلفوا الفلتروات بال circuit الموجود الداخل. نعطيكم exemple، مثلا في les filtres passe-bas نحطوا un circuit RC، وال filtre الاخر اللي هو passe-haut نحطوا CR، un circuit CR، نقلبوهم. معناها في ال haut نحطوا ال C الاول وبعد ال R لهنا، و passe-bas العكس، وال passe-bande نحطوا RLC، معناها un circuit RLC. واضح؟ باهي تو كي يقول لك اعطيني ال schéma تاع الفلتر بصفة عامة، donc تعمل boîte noire هكا وفيها tension d'entrée و de tension de sortie. Normalement c'est bon هكا، هذا جاوبنا على ال question الاولاني. باهي نتعدوا لل question الثاني. Donc ال question الثاني يقول لك احسب لي tension de transfert ولا transmittance. كلمة transmittance مستعملة أكثر. باهي transmittance une formule donc égale USM plus على ال UM، سامحني، ال USM اللي هي هذه معناها على l'entrée. رد بالك مش US راهو USM، US على مش US على U، USM على UM معناها l'amplitude maximale. هي كيفاش نحسبوها تو؟ هذه نحسبوها à l'aide de construction de Fresnel. باهي ال construction de Fresnel هذه تنشوفوها بال détail بعد في اللي في معناها كي ندخلوا في les filtres بال détail. باهي نمشوا تو لل question الثالث. اش يقول لك لهنا؟ يقول لك calculer le gain. Le gain هو G égale 20 log de t. اش معناها 20 log de t هذه؟ Donc لازمك تطلع t قبل وبعد تحسب ال 20 log de t. به. Log هذه راهي décimale مش népérien، donc كيما نتاع ال chimie هذيك اللي قريناها في الفيديوهات اللي فاتوا. به، شنو حبيت نقول اخر لهنا؟ باهي، حبيت نقول لكم remarque صغيرة لهنا. لو كان t تكون اكبر من un، معناها معناها اكبر من un في ال fonction تاع ال log، لو كان t اكبر من un معناها ال log موجب. ايش معناها؟ معناها positif. معناها نجم نقولوا كونه G لهنا positif، ال gain positif. ايش معناها؟ معناها ربحنا، معناها ال USM هذيك اكبر من ال UM، معناها ال sortie اكبر من l'entrée. ايش معناها؟ معناها ربحنا في ال gain اللي هو ربحنا في ال signal. معناها ايش عندنا لهنا؟ عندنا amplification du signal، نكتبوها amplification du signal، واضح؟ لو كان t اصغر من un معناها G négatif، خسرت معناها في ال signal، donc خسرنا، تسمى atténuation du signal. به، لو كان t égal un معناها ال gain égal zéro، معناها لا ربحنا لا خسرنا، donc تسمى لهنا ni amplification ni atténuation. الكلام هذا شنو ينبني عليه؟ معناها شنو لازم تشد منه؟ نحبك تشد منه وقت اللي عندنا amplification du signal، معناها راو الفلتر هو filtre actif. Actif معناها فيه amplificateur يقوي في ال signal، بخلاف كوني فيه les filtres ال signal، معناها il laisse passer les fréquences ولا atténue les autres، معناها يبلوكي les autres signal. هو فيه amplification، donc يتسمى actif. به، ال G هذا négatif، donc يتسمى passif. تو نشوفوها ان شاء الله في الفيديوهات الاخرين. به، نتعدوا تو لل question 4. في ال question 4 يقول لك احسب ال bande passante، معناها شنو هما ال fréquences اللي عداهم الفيتر، شنو هما اللي ما عداهمش. Bande passante معناها اللي عداهم، donc باش نكتبوا un théorème، un théorème les filtres، اي نوع تاع filtre donc est passante، donc si et seulement si. Les conditions هذه نجمو نكتبوها بال T donc الا ولا بال G، معناها كيف ما نحبوا. Donc لهنا نكتبوا بال T، ترى نقولوا T supérieur T zéro sur racine de deux. به، T zéro هي ال maximum تاع T اللي هي نطلعوها من ال courbe، donc يعطينا ال courbe تاع T واحنا نطلعوا اكبر حاجة فيها اللي هي T zéro، واضح؟ والا في بلاصة انه نعطوا ال courbe ينجم معناها يعطينا، به، ناخذ exemple تاع ال courbe، مثلا يعطينا هكا ال courbe هذه de T، fonction de T. باهي، en fonction de la fréquence، اكبر حاجة لنا هي T zéro. باهي، معناها اما يعطينا courbe باش نطلعوا T، والا في معظم الحالات T zéro égal 1 بالنسبة لل filtre passif، واحنا généralement باش نقرو بال les filtres passifs، واضح؟ معناها T zéro égal 1، واضح؟ به، اما تحسبها بال T والا بال G. تو كنا نقولوا G هي vingt log، معناها تبلوكي ال log لهنا، تولينا G supérieur ou égal ل G zéro اللي هي 20 log de T zéro moins 3 ديسيبل. به، تقول لي شنو هي الحكاية هذه؟ باهي، الحكاية هذه باش ناخذوها بال détail بعد، ما نحبش ندخل تو في ال détail، باش ناخذوها بال détail في ال filtre passe-bas. به، لهنا تو نحكوا عليها بصفة عامة en général. به، ال G zéro هي 20 log de T zéro. به، وكي نحسبوا 20 log de racine de deux تاع هذه نلقوها 3، احسبها ال calculatrice تلقاها 3. باهي، بال décibel، décibel هذه هي l'unité. به، l'unité تاع الصوت ديما ديسيبل. مثلا تحب تقول واحد صوته قوي، الديسيبل نتاعو طالع، فهمت؟ الميكرو هذا صوته قوي، donc معناها الديسيبل نتاعو طالع، donc تتحسب بالديسيبل، راهي unité وبرا. باهي، تو زيد نحكوا عليها في الفيديوهات الاخرين. باهي، donc هذا ال question الرابع. نتعدو ال question الخامس اللي هو عنده علاقة كبيرة بالرابع. كي يقول لك ال fréquence تاع ال coupure، ايش معناها ال fréquence de coupure؟ معناها à partir من انا fréquence يبدا يعدي الفلتر والا يبدا يبلوكي. باهي، خلينا ناخذ exemple. مثلا يقول لك واحد ينظم في سواري، يقول لك هذه مثلا سواري تاع mineur. باهي، mineur ايش معناها؟ اللي اقل من 18 سنة يدخل، واللي اكثر من 18 سنة ما يدخلش. باهي، هذا يتسمى c'est un filtre كيفاش؟ Donc passe-bas، donc يعدي العمر اللي اصغر من 18 سنه، معناها ال bande passante نتاعو. من 0 حتى ل 18 سنة. ال fréquence تاع ال coupure هي 18 سنة. فهمت الفازة؟ معناها شنو؟ الحد هي ال fréquence de coupure، اللي قبل واللي بعد soirée majeure، معناها بعد 18 سنة، c'est clair؟ معناها بعد 18 سنة هي ال fréquence de coupure اللي هي 18، اللي هو درس مهم على الاخر، تفهموا بالقدا وبال détail لازمك. ان شاء الله ندخلوا في ال détail اكثر في les filtres passe-bas و passe-haut ان شاء الله في الفيديوهات الاخرين. ان شاء الله باش تركزوا معنا في الفيديوهات الاخرين. ما تنساوش كان عجبكم الفيديو cliquez j'aime و abonnez في ال chaîne. السلام عليكم ورحمة الله.